اللهم إنك أكرمتنا بأن جعلت الفرح بنعمتك عبادة، فغمست بقاءنا في قربك في شهد أنهار السعادة. فنسألك بجودك وكرمك ألا تقطع عن قلوبنا حلاوة هذا السرور، وأن تديم على أفئدتنا الذوبان في جمال ما في ودك وعطفك علينا من نور. يا من أدهشت قلوبنا بإسعادها ببركة رمضان وجمال العيد، أدم علينا ودك وارزقنا مع كل نفس نوراً من وصالك، نحس ببرده يسري في أوردتنا. يا من خلقتنا أسعدنا على الدوام بأننا في حضرتك، يا كريم يا ودود يا رب العالمين.